بفضاء المعمورة نظمت المفوضية الجهوية للكشفية الحسنية المغربية المخيم الربيعي لجهة الرباط سر القنيطرة طيلة 5 أيام عرفت التظاهرة مشاركة أزيد من 20 طفلا من الجماعة الترابية أيت إيكو بإقليم الخميسات. روبورتاج عبد الغني جبار ومحمد الناصري. يتوخى المخيم في عمقه تنمية الجانب الأخلاقي وتنمية المهارات الكشفية لدى الفئات العمرية المستهدفة، كما شكل المخيم فرصة لتوطيد التعارف والتضامن بين الأطفال وتجسيد روح التطوع والمبادرة الخلاقة كدعامة للسلوك الكشفي. جيت نستافد من هذه الورشات اللي كيديروا الخرجات والأنشطة والسهرات، الأنشطة التربويه اللي كيديروا. المخيم زوين بزاف، هما يساعدونا يديروا لنا العاب واناشيد وسهره ليليه. تنشكر هذه الجمعيه بزاف اللي ساندونا وداروا لنا بزاف ديال الالعاب والسهرات. ولأن الشعار كان الكشفية بألوان الحياة، فقد عرف المخيم تنظيم أنشطة تربوية وترفيهية همت مجالات عدة كالبيئة والفنون التشكيلية والموسيقى أطرها متدخلون وفاعلون في الميدان. كاين تفاعل كبير داخل هذا المخ في هذا اللقاء هذا ما بين جميع المكونات، لا الأطر لا الوحدات والأطفال المستفيدين منه. برنامج المخيم تضمن أيضا تنظيم دورات كشفية في البوصلة وورشات تدريبية، كما تضمن البرنامج دورة في الطبخ إضافة إلى مجموعة من الأنشطة الرياضية.